ازيكم عاملين ايه؟ آه انا النهارده عملت حلقة مخصوص علشان اتكلم فيها على بعض الحاجات. برجو من الناس ان هي تدخل على الصفحة بتاعتي وتعمل اشتراك، لان الفترة اللي جاية ديت في حاجات كده هتنزل. ورقة وقلم كده، وجمعت كل الاسئلة الخاصة بالناس، او مش كلها يعني معظم الاسئلة المهمة، علشان نبقى نرد عليها في حلقات. طيب، خليني نقول اهم الاسئله اللي موجوده ايه. في واحد بيسالني بيقول لي عايز يعرف اهم النصائح للمبتدئين علشان يعمل مزرعه، وايه راس المال المناسب علشان يقدر يعمل المزرعه دي هعمل لها حلقه كامله وهتكلم فيها بشرح وافي. طيب، في سؤال تاني بيقول لي عايز اعرف، او عايزك تعمل حلقة عن الفروخ الميتة جوه البيضة، او بنسميه احنا كبس البيض. ده هنرد عليه برضو في حلقة. في حد بيقول لي عايزك تعمل برضو حلقة او تتكلم عن سقوط الريش. احيانا كده ببص الاقي النتاية لما بتدخل ترقد على البيض، ببص الاقي فيه ريش كتير واقع من راسها، واقع من ديلها. شكلها مش منظم. شكلها يخوف بصراحة، تحس ان هي عندها مشاكل صحية، بس ده مش صحيح. طيب، في ساعات زغاليل بعد يعني بعد ما بتخرج من البيضة وبعد المفروض بتريش، ببص الاقي اخواته كلهم ريشين الا هو مثلا. بلاقي الريش بتاعه مش كامل، بلاقي فيه مشكلة. ده علاجه ايه؟ ليه علاج طبعا، علاج طبيعي وعلاج كيميائي. هنتكلم عن ده وعن ده في حلقة كاملة. وطبعا هكتب لكم على الفيتامينات وهوفرها عندي في الصفحة للبيع لكل اللي عايزها. طيب، ملف كبير جدا عايز اتكلم عنه. هو محدش طلبه مني، هو يعني لازم نتكلم عنه. هو ملف كامل عن التغذية. ملف الكامل عن التغذية ده، ازاي نعرف تغذية العصافير في مرحلة الشباب علشان لما يكبروا يكبروا على أساس صح. عايز أعرف ملف تغذية العصافير على وش شغل قبل ما بتشتغل، ايه الحاجات المعينة اللي المفروض بديها للعصافير علشان يشتغلوا. بيكون ليه طبعا طريقة معينة. ملف التغذية بعد الإنتاج، وده مهم جدا. بعد ما العصافير بتبتدي إن هي تطلع الزغاليل بتاعتها، بيكون في طريقة تغذية معينة بتخلي الإنتاج بتاعي يبقى ما شاء الله عليه حجمه كويس وصحته كويس. دي طبعا هيكون ليها عدد حلقات. دي هيكون ليها عدد حلقات، يعني كل حاجة من اللي اتكلمت عليها بوينت ليها حلقة. انك ملف التغذية ده هيكون ليه عدد حلقات، ويا ريت انتوا تبقوا متابعيني علشان يكون في نوع من انواع التشجيع، وكمان تفعلوا الجرس، لان الفترة اللي جاية دي هتلاقوا في حاجات بتتعرض. ممكن ما احطهاش على الصفحة عندي، بتبقى موجودة على اليوتيوب. في حد بيقول لي ضرب احد الزوجين للفروخ، يعني ممكن بعد ما بينتج ويلاقي جوز كويس جدا متعاون بيطلع العصافير، بيبص يلاقي احيانا الام بتمسك العصافير بتضربهم بتعورهم، او احيانا بتلاقي الذكر بينتف الريش بتاع الزغاليل. ده بيحصل. وبتبص تلاقي الزغلول ظهره كله الريش فيه متشال، وبيوصل احيانا لدرجة ان هو بينزل دم. ده سببه ايه؟ هنتكلم عنه، وليه علاج ولا لا؟ هيكون ليه علاج ان شاء الله. في حد بيسألني عن علاج الإسهال بأنواعه بطرق غير الطرق الكيميائية، بطرق طبيعية، لأن مش كل الناس بتعرف تجيب برشام، أو بتعرف تجيب كبسول علشان تعالج الطيور ديت. ولو هيوفر الحاجات الكيميائية ممكن يفرط في استخدامها فالعصفور يموت. فاحنا نستخدم حاجات طبيعية احسن، بحيث انها ما تضرش الطيور. علاج الاسهال بشكل او بالطرق الطبيعية، ده ليه حلقة برضو. في حلقة برضو هنعملها كاملة عن مسميات وتفارات الطيور الأسترالي. يعني بيجي أحيانا لما حد يجي يشتري مني عصافير بقول له حضرتك عايز حاجة معينة، بحيث ان هو مش عارف يقول لي ايه. يعني عايز نورمال ولا عايز باندد، ولا عايز، في ناس مش عارفة يعني ايه باندد، مش عارفة ايه الفرق. هنعمل حلقة هنجيب شريحة كبيرة من العصافير، ونبتدي ان احنا نعرف كل واحد، يعني مثلا ايه النورمال ده، وايه انواع النورمال، وايه تاريخ نشأته، ايه اللاتيني، وايه الالبينو. يعني ايه مثلا
باندد، وايه الفرق ما بين الباندد السنجل فاكتور والدبل فاكتور. هنتكلم عن الهوريكال، ايه انواع الهوريكال، والهوريكال ده ايه افرقه ازاي عن الباندد. هتكلم مثلا عن الفايلوت، انواع الفايلوت. هتكلم عن الفالو، انواعها، ازاي بننتج فالو. ازاي بننتج الحاجات دي هنعمل حلقة عن الانتاج، لكن خليني المسميات علشان وانت بتتكلم تبقى انت عارف ده اسمه ايه او نوعه ايه، وهل هو تمنه كويس لو هتبيعه، هل هو غالي، تكلفته في السوق بتبقى عاملة ازاي، ايه اغلى من ايه. كل ده هنتكلم عنه. اتمنى من الناس ان هي تبتدي ان هي تدخل عندي على اليوتيوب، وتبتدي ان هي تفعل الجرس، وتبتدي ان هي تعمل سبسكرايب. هتلاقوني باستمرار بنشر لكم اللينكات بتاعتي. هتعملوا سيرش على منفذ بيع البادج الاسترالي وتتابعوا كل فيديوهاتي، هتلاقيني منزل حاجات منها قديم بقى لها فترة كبيرة، ومنها جديد. بس طبعا هتلاقي في فجوة في النص كده ما بين الاوقات وبعضها، لان انا كان في فترة انا عملت ستوب فيها ما عرضتش فيها حاجة. فان شاء الله في الفترة الجاية دي هيكون في حاجات كويسة كتير، هيكون في تطور في طريقة نقل ونشر الفيديو ليكم، وطريقة التصوير هيكون فيها تطور ان شاء الله. بس محتاج دعمكم، ومحتاج منكم بس بعد اذنكم تدوني اسئلة كتير علشان انا بجمع الاسئلة